أهلا بيكم في الرحلة 990 من خطوط الطيران المصرية. بنتمنى ليكم رحلة آمنة وممتعة. لو بصيت على اليمين تقدر تشوف السواحل الأمريكية وشواطئها الجميلة، ولو بصيت على شمالك هتشوف المحيط. إيه ده؟ في طيارة قريبة مننا، ودي حاجة نادرة إنها تحصل. ثانية واحدة، دي مش طيارة. وزي ما شفنا الطيار وليد مراد اللي قدر يعمل هبوط مذهل بالطيارة المصرية في ظل عاصفة صنفت إنها قوية جدا في لندن وبقى ترند على مستوى العالم، تعالوا ناخد جولة في رحلات طيران تانية كانت مذهلة أكتر، أو نقدر نقول إنها غامضة وملهاش تفسير لحد دلوقتي. واسمعني. في سنة 1999 وقعت الطيارة رقم 990 على السواحل الأمريكية، ومات فيها 217 راكب ومنهم 33 ضباط من الجيش. وقعت الطيارة لأسباب مجهولة خلتهم يشكوا في إنه عمل جنائي مش مجرد حادثة، وبعد التحقيق صدر تقرير هيئة سلامة الطيران الأمريكية اللي تعمد إخفاء حقائق كتير وأدان فيه مساعد الطيار، لكن كل أصدقائه والسلطات المصرية أنكروا ده لأنه كان شخص متدين جدا، ده غير إنه أب ل5 أطفال، فهل منطقي إنه ينتحر ويقتل الناس دي كلها؟ وكمان شهادة الطيار الألماني اللي كان موجود على الخط الملاحي وقال إنه شاف جسم غريب بيقرب من الطيارة في ثواني قبل وقوعها. فهل تفتكروا إنها كانت عملية استهداف للضباط اللي على الطيارة، ولا نظريات الفضائيين صادقة المرة دي؟ وحكاية تانية إن في سنة 1955 انطلقت الرحلة 914 من نيويورك المتجهة لميامي في فلوريدا، فيها 57 راكب و6 من طاقم الطيارة. وزي أي رحلة عادية بدأت الطيارة في الإقلاع عادي جدا، لكن الغريب إنها عمرها ما وصلت لميامي. فضل اختفاء الطيارة رقم 914 لغز كبير لمدة 35 سنة، لحد ما زاد اللغز ده تعقيد بعد ما الطيارة ظهرت تاني بدون أي مقدمات على رادار مطار في فنزويلا. وبالرغم من فزع طاقم المراقبة، لكنهم قدروا يساعدوا الطيار إنه يهبط هبوط مثالي بالطيارة. وهنا ظهرت ملامح الركاب من شبابيك الطيارة وهم مندهشين بشكل كبير. ولما هبطت الطيارة نزل الكابتن يكلم السلطات، وبعدها وبدون أي مقدمات رجع للطيارة وبص في نتيجة صغيرة معاه ورماها وأقلع بالطيارة تاني. وبيعتقد إن النتيجة اللي رماها بترجع لسنة 1955، وإن السلطات الأمريكية لما بدأت تحقيق في الموضوع أخدتها وأنكرت أي وجود ليها أو عن الحادث ذات نفسه. الحادثة دي بيحوم حواليها نظريات كتير، أغلبها صعب تصدقه، زي نظرية إنهم عبروا من ثقب دودي أو إنهم سافروا بالزمن بمساعدة سفينة فضائية، لكن الحقيقة إن القصة كلها أصلاً متألفة ومش حقيقية، وإن الحادثة دي اتفبركت من قصة انتشرت لأول مرة في مجلة أخبار العالم الأسبوعية، والمجلة دي متخصصة في القصص الغريبة والمجنونة زي الحادثة دي بالظبط. وانتشرت القصة بعد ما اتعمل عنها فيديو يوتيوب، لكن اللي عمل الفيديو ما ذكرش إنها متألفة واتكلم كأنها حقيقية. وفي حكاية تانية أغرب من اللي قبلها، إنه في سنة 1954 انطلقت الرحلة 513 من غرب ألمانيا علشان توصل للبرازيل بعد 18 ساعة، لكن الطيارة اختفت قبل وصولها، وتحديداً في المحيط الأطلسي. وبعد أيام وشهور من البحث ما قدرش فريق البحث إنه يلاقي الطيارة أو الركاب، وبعد 35 سنة ظهر في مطار سانتياغو طيارة غير مصرح بيها بتلف حوالين برج المراقبة، وفي الآخر وقعت. وكانت الطيارة من نفس الإصدار والنوع بتاع الرحلة 513، لكن الأغرب هنا إنها كان فيها هياكل عظمية ل 92 راكب، والطيارة كانت في حالة كويسة جدا، حتى إن الركاب كانوا لسه في أماكنهم ورابطين أحزمة الأمان، وكمان الطيار إيده كانت متثبتة على أجهزة التحكم. وده يخلينا نسأل سؤال أغرب، إزاي الطيارة كانت بتلف في الهواء لما كل اللي عليها أموات؟ طب هل القصة دي برضو متفبركة زي القصة اللي قبلها، ولا دي حقيقية فعلا؟
ومن ضمن قصص حوادث الطيارات الغامضة على مستوى العالم قصة الرحلة 370، وهي إنه في سنة 2014 الطيارة الماليزية رقم 370 اللي كانت متجهة من كوالالمبور لبيجين اختفت فجأة من على الرادار. لكن أسلوب الاختفاء كان هو أغرب حاجة في الحادثة، لأنها وهي بتختفي انحرفت بشكل حاد جدا صعب أصلا على طيارة في إمكانياتها المحدودة إنها تعمله. وفي ميعاد وصولها لبيجين كان فريق البحث بيدور عليها، واللي كان مكون من 7 دول و34 سفينة و28 طيارة. وفي خلال أيام تم العثور على حطام الطيارة، وكان في جنوب بحر الصين. وده اللي كان غريب في الحادثة لأنه بعيد جدا عن مسار الطيارة، وده اللي خلاهم يشكوا تاني في نفس النظريات المعتادة زي الفضائيين والثقب الدودي. لكن المرة دي كان في نظرية زيادة، وهي إنه ممكن تكون الطيارة تعرضت للاختطاف، وأثناء عملية الخطف طاقم الطيارة حاول إنه يقاوم لكنهم فشلوا، فده اللي أدى لوقوع الطيارة. وده لأن من التحقيق في أجهزة الطيارة الإلكترونية اكتشفوا إن الطيارة اتحطمت لقطع كتير في الجو قبل وقوعها، وده يوجه الشكوك ناحية قنبلة انفجرت فيها. وفي النهاية أكيد في قصص غامضة أكتر محدش يعرف عنها حاجة، وإن الألغاز دايما بتبقى صعبة في حلها وبتزيد في صعوبتها مع مرور الزمن. فيا ترى لو معرفناش الحل دلوقتي هل هنعرف في المستقبل؟ قولولنا إيه أغرب حادثة سمعتوها عن رحلات الطيران في الكومنتس، وتابعونا على الفيسبوك وإنستجرام وتيك توك، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات.